الجوار. عن نافع بن عبد الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نمر عسكري نمر عسكري عسكري الواقف. فالكرام الأجواد لا يظهر بينهم يتم أولاد الجيران ولا بؤسهم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع. أخرجه البخاري في الأدب المفرد. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماء. أكرم منجب جرى في ظهور الرجال المناجب، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الأعلام المعالي والمناقب، صلاة دائمة من هلت مزن الغيوث السواكب وما ازدادت السماء وتلألأت